شوفي نقول لك بكل صراحة، دار استهزاء. شوفي كل حاجة جازت مليحة، تسيير المبوقره، الصحة، جاز كلش très bien. لحقت الدقيقة هذيك استهزاء، هذيك ماهيش بيناتي، انا كنت جات ليا نضرب الكور. شوفي ال poignets تاعو يطيروا، يديه يطيروا، البارا طير، ما استعرف والو، ما لا رحمه لا شفقة. البالي شوفي عن طريق حيالها طاحت له occasion، ضربها قال له ضربتها وين تكون الشيطان. انا نضرب كون طاحت لي occasion كيما هذيك نضربها وين العش تاع الشيطان، نقلب الشيطان، نقلب البارا، نقلب كل، المهم تزير تربح. هذيك ماشي بيناتي، هذاك استهزاء. كيفاش راح هكايا، راح هكا يعملوا تشطح له ولا كيفاه؟ سي تبون الرئيس تاعنا لانه يعني حقق حاجة اللي كنا من منذ سنوات وسنوات كنا نستناو في هذا اللقاء تاع العرب كاملين يجوا ويحضروا ويتكلموا ويتفاهموا ويتشاوروا. وهذا اليوم الحق النهار هذا، ونقول تحيا الجزائر والمجد والخلود لشهدائنا الابرار. انا نحمل بك شوية شوية بكا واحد 1% ولا 2% نحملها واسمو هذاك محيوس. normalement كان بينالتي نضربك، شوف الصدر ديالك البالاص نضيعك، البالا نضيعها محيلك، فهمت؟ ما كاش اللعبة نبدا نشطح لك انا باش نماركي لك انا، نزعل انت كريستيانو انت الضرب وشوف، الضرب وشوف بليكون ديالو طير هكا نستعرض بك، ماشي ما تخممش انت. قال بينالتي اضرب direct صاروخ كيما تاع بلاد، ضرب صاروخ ما ترحمش، هادي نهائي. ومن بعد تما من كي ضرب صاروخ وراحت برا الشعب منهم. بصح انت باش تجي تبدا تزعب باللي باش تماركي لي، تتماركي لي بينالتي ومن بعد ما تعطيها له في يدو.